نشوف اليوم هل ترى راح يقدر محمد أبلان إنه يقلد اللهجة التونسية بنفس الانطباع أو لا. وهذا المثل الشعبي يقول: قيس قبل ما تغيس ولا قياس بعد الغرق، واللي ما يشوف قبل الرشوف يحرق لسانه سيد المرق. بسيطة جدا. فهل ترى سينجح أم لا؟ وإذا أنتم ما بتعرفوا عن قصة هاي التحدي اللي انتشر عند أهل اليمن، فروحوا شوفوا أول فيديو نزل بالانستغرام تبعي، راح خلي لكم الرابط تحت، رابط الانستغرام تبعي، فروحوا شوفوه. وهلا ما بطول عليكم أكثر، خليكم مع التحدي. يلا. خير حبايب قلبي، معكم محمد أبلان. طبعا قبل كم يوم شفنا مقطع فيديو انتشر عبر شبكات التواصل الاجتماعي فيسبوك لبنت تونس وأم هذه قبلت التحدي وتكلمت باللهجة اليمنية، فحبت انها تتحداني اتكلم باللهجة التونسية وجابت لي مثل تونسي. واقول لك يا وام، احنا رجال اليمن ما يصعب علينا اي تحدي. والمثل التونسي يقول: قيس قبل لا تغيس والقياس بعد الاغرق، واللي ما يشوف قبل الرشوف يحلق لسانه صهيد المرق. هذا المثل التونسي، والحكم للجمهور ولا تجاملوها لانها بنت. خليكم صريحين حبايب قلبي، حبي واحترامي لتونس ولليمن ولكل الشعب العربي. ماجد عاد إليكم من جديد. عسلامة الناس الكل. كيف ما شفتوا في أول فيديو، محمد أبلان حكى مثل شعبي تونسي، لكن بصراحة طريقة النطق مش ولا بد فلوب. لو كان يسمع تونسي ينتحر. لذلك أنا بصراحة قررت نتشمت فيه أكثر وأكثر، وقلت لازم نحكي باللهجة اليمنية. محمد أبلان، تشتيني أتحكى لك صنعاني؟ هي ما هو يا أخو، ما لك بتسوي؟ ولا قلك أتكلم من حق ياتو من حق عدن؟ ولا قلك أتخابر من حق قاقول قلك لمعلادي؟ ولا قلك بسجل لك ترانيم ريفية من حق تعز؟ غريتني بالطول والجلافة، قد كان معي حبيب قصير تحافة، شمس الصباح والضوء لا عيوني، خلي بخير والناس يفجعوني. رد السلام يا حالي الحواجب، رد السلام بين الناس واجب. فقولوا لي شنو رايكم، هل نجحتوا ام لا في تقليد اللهجة اليمنية؟ في نهاية المطاف نحب نقول لاخواتي اليمنيين الكل اللي باقيين يشوفوا فيا توا: ردوا بالكم على بلادكم، حافظوا على بلادكم بمختلف الإيديولوجيات والمعتقدات اللي موجودة في اليمن، وكلكم تبقوا يمنيين وتبقوا أخوات. أنا كأجنبية كيف نجي نسألك أنتي ونقول لك أنتي من وين، شنو باش تجاوبني؟ ماك باش تقول لي أنا راني يمني ولا يمنية. في جواز السفر متاعك شنو مكتوب؟ يمني ويمنية. فأنتم يمنيين، حبوا بعضكم وصلحوا بلادكم، وإن شاء الله يا رب اليمن ترجع بلاد مزدهرة كيف ما كانت وأفضل. وإن شاء الله نجي نزوركم ونجرب كرم الضيافة في اليمن. نسمعوا ديما احنا في تونس يقولوا لنا راهم اليمنيين عندهم الكرم والضيافة، ففرصة باهية باش أنا نجرب ونشوف اليمنيين بالحق مضيافين وإلا لا. ومن توا نقولكم حضروا لي العسل اليمني والقهوة اليمنية، ويعيشكم الناس الكل، ويا رب تحفظ اليمن وترجع كيف ما كانت وما خير. وتوا نقولكم بسلامة، باي باي، peace for Yemen. yes yes yes. موطني موطني الجلال والجمال.